الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها الأساتذة الكرام وإخوة الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمد الله تعالى الذي أنعم علينا بنعمة الحرية وجعلنا نعيش في وطننا الحبيب باكستان بأمن وكرامة. إخوتي الأعزاء، إن 14 من أغسطس يوم تاريخي عظيم، وفي هذا اليوم مبارك كفاح كبير وتضحيات جسيمة نالت باكستان استقلالها، وأصبح للمسلمين وطن مستقل يعيشون فيه وقت دينهم وقيامهم. إخوتي الأعزاء، إن هذا الاستقلال لم يأتي بغير ثمن، بل كان ثمرة دماء الشهداء وصبر المهاجرين وتضحية ملايين المسلمين، فواجبنا أن نحفظ هذه النعمة وأن نشكر الله عليها. إخوتي الأعزاء، إن حب الوطن لما يكون بالأقوال فقط، بل يكون بالعمل الصالح والإخلاص والأمانات واحترام القوانين وطلب العلم وخدمة الوطن. وقد قال القائد الأعظم محمد علي الجناب: الاتحاد والإيمان والنظام. فلنجعل هذه الكلمات منهجا لحياتنا، ولنعمل جميعا من أجل تقدم باكستان وازدهارها. وفي هذه المناسبة المباركة ندعو الله تعالى أن يحفظ باكستان بأمن وكرامة، وأن يبني عليه الأمن والسلامة، وأن يوفق شعبها إلى كل خير. تحيا باكستان، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.